مرحبا بكم مع تمرين اليوم. في غاية الأهمية، اخترته بالخصوص من أجل كيستيون سي، وكذلك بالنسبة لكيستيون 4، ولكن سي بالخصوص هو مأخوذ من راتراباج 2007. دونك حاولوا معاه قبل ما نشرع في الحل. بالنسبة للجزء الأول من هذا التمرين سبق وأن أنجزناه في تمرين سابق. دونك أذكر بعض النتائج التي سنحتاج إليها. عندنا بعدا on pose E étoile كيساوي لنا E موان الصفة المنعدمة، et on considère l'application phi de C étoile vers E étoile définie par بما يكون x و y من R كاري، فإن phi de x زائد y تساوي لنا mx العنصر الأول والعنصر الثاني y على la racine de 3. السؤال الأول: montrer que phi est un isomorphisme de C étoile menu de la multiplication vers E étoile menu de la multiplication. donc أولا أذكر بعض النتائج التي سنحتاجها. عندك لخدينا جوج مصفوفات من E، دونك فإن جداءهما M2 AB مضروبة في MXY تساوي لنا M2 AX ناقص 3 BY. هذا العنصر الأول. العنصر الثاني هو AY زائد BX. باش نبينو أنه montrer que phi est un isomorphisme de C étoile موجودة la multiplication vers E étoile menée de la multiplication. يعني خصني نبين أنه homomorphisme تشاكل، ثم نبين أنه بيجكتيف يعني تقابل. هذا هو isomorphisme يعني تشاكل تقابلي. بالنسبة باش نبين أنه تشاكل homomorphisme، يعني كنختار دو زيليمون من مجموعة الانطلاق من C étoile. باش نبين انه بيجيكتيف كنختار عنصر من مجموعة الوتر كنبين انه يملك سابق واحد. هنا سوا 3A سوا A زائد IB et X زائد Y deux nombres complexes non nuls. تعبر عليها كما بغيت. المهم تاخد دو زيليمون من مجموعة من مجموعة الانطلاق هي سي اطوال من الملتيبليكاسيون. دو نومبر كومبلكس نو نول غير منعدمين. كنختار مثلا لقيت تمرين فرنسية باش اللي كندير العربية يتعود على المصطلحات. دونك قلنا باش نبينو أن التشاكل يجب أن نجد ما يلي في دو. دونك هنا هذا التشاكل التقابلي سأسرع لأنكم عارفين الطريقة. في دو A زائد IB مضروبة في العنصر الثاني اللي هو X زائد Y تساوي في أنشر هذا التعبير. دونك يعطيني AX A في Y زائد A في Y في I. دونك IB في X تعطينا زائد I BX ناقص BY تساوي M دو كوا. نرجع لهنايا. دونك عندك في دو إكس زائد إكغيك كتساوي لنا M دو إكس العنصر الأول، و العنصر الثاني إكغيك على لا راسين دو 3. يعني AX دونك أو بالأحرى قبل من ذلك بعدا خصني هذا نغير بالشكل ديالو باش نعرف M دو كوا. في دو AX ناقص BY وهنايا زائد إي نعمل بها. دونك غيبقى عندي AY زائد BX تساوي M2 كما قلنا هذا العنصر اللي ما فيهش إي كما هو AX ناقص BY زائد هذا العنصر يعني كنضرب في ناقص واحد على إي في لا راسين دو 3. دونك غيبقى عندي هنايا AY زائد BX sur la racine de 3. الآن سنحسب في دو A زائد إي بي مضروبة في دو إكس زائد إي تساوي. يجب أن أجد أنها تساوي هذا التعبير. تساوي في دو A زائد إي بي هي M دو
دونك غيكون ام دو ا على بي على لا راسين دو 3 مضروبة في ام دو، هذه غتكون اكس وهذه إيكغيك سيغ لا راسين دو 3 تساوي. الآن سنستعمل هذه النتيجة التي ذكرت بها. هذا دونك عندك ام ا بي مضروبة في ام اكس إيكغيك تساوي لنا ا اكس ناقص 3 بي إيكغيك. هذا العنصر الأول. العنصر الثاني ا إيكغيك زائد بي اكس، دونك تساوي لنا ام دو ا اكس ا في اكس ناقص 3 في هذا العنصر الثاني في العنصر الثاني، يعني بي في إيكغيك دونك هنا لا راسين دو 3 في لا راسين دو 3. هذا العنصر الأول. العنصر ثم العنصر الثاني كنضرب ا في العنصر الثاني ديال هادي، يعني ا إيكغيك ا في إيكغيك على لا راسين دو 3 زائد بي في اكس على راسين دو 3 تساوي ام دو ا اكس. هنا غنختزل بلا راسين دو بغ 3 غيبقى عندي ناقص بي إيكغيك دونك هنا غتعطيني ا إيكغيك زائد بي اكس على لا راسين دو 3. إذا تساوي هاهي وجدنا أن كتساوي لنا هاد التعبير. وجدنا أن في دو ا زائد اي بي مضروبة في اكس زائد إيكغيك كتساوي لنا في ديال ا زائد اي بي على حدة مضروبة في دو اكس زائد اي إيكغيك على حدة. دونك فمنه في est un homomorphisme de C étoile menue de la multiplication vers E étoile menue de la multiplication. الآن on doit montrer qu'il est bijectif تقابل. ذلك باش يكون تقابل يعني خص كل عنصر مجموعة الوصول اللي هي E étoile يكون كيمتلك سابق وحيد من مجموعة الانطلاق اللي هي سي إطوال بالتطبيق في، يعني مهما يكن ام ا بي مصفوفة من مجموعة الوصول كتنتمي ل او إطوال، خصو توجد لنا خصها تمتلك واحد السابق وحيد واحد زائد مثلا كيساوي لنا اكس زائد يكريك كينتمي لسي إطوال، بحيث راه في ديال اكس زائد إيكغيك هي اللي عطاتنا هاد العنصر من او، هاد المصفوفة كتساوي لنا ام ا بي. كل عنصر مجموعة الوصول يملك سابق وحيد من مجموعة الانطلاق بالتطبيق ديالنا في. دونك هادي هي اللي خصنا نبينو. لذلك كنختارو عنصر مجموعة الوصول. الوغ سوا هاد المصفوفة ام ا بي دونك كنتمي ل او إطوال. on doit résoudre l'équation suivante، يعني نبينو أن ام دو ا لكل مصفوفة من مجموعة الوصول ام ا بي كتمتلك سابق واحد من مجموعة الانطلاق بالتطبيق في. دونك on doit résoudre l'équation suivante m de ab كتساوي لنا في دو اكس زائد اي إيكغيك. إذا هذا يكافئ أن m de ab تساوي لنا في دو اكس اي إيكغيك هي m de x، قلنا العنصر هنا y على لا راسين دو 3. دائما ها يرجع لهنا. دونك هذا يكافئ لنا أن إما لا بغيت تكتبها على شكل هذه على شكل مصفوفة تعوض هنايا في هذه المصفوفة هذه، أو من هنا يمكن تستنتج مباشرة. دونك يعني هذا يكافئ أن أ كتساوي إكس و بي تساوي لنا لا إيكغيك على لا راسين دو 3. دونك أون كونكلي كو لكل عنصر من مجموعة الوصول اللي هي او إطوال فإنه كيتوجد لنا واحد سابق وحيد من سي إطوال، بحيث في دو إكس إي إيكغيك هي اللي عطاتنا هاد العنصر من او إطوال. دونك غتكتبها نبقى تعبرنا على الشفويا باش نبرر السؤال الموالي. دونك on conclut que هذا on a montré que les homomorphismes après on a montré qu'il est bijectif, on conclut que phi est un isomorphisme. Donc phi est un isomorphisme de C étoile menu de la multiplication vers E étoile menu de la multiplication.
Donc, on déduire que E étoile menée de la multiplication est un groupe commutatif. Donc, استنتج أن E étoile موجودة بالضرب فهي زمرة تبادلية. عندنا phi est un isomorphisme تشاكل تقابلي de C étoile menée de la multiplication vers E étoile menée de la multiplication. Et on sait que C étoile menée de la multiplication est un groupe commutatif. Donc, on conclut que E étoile menée de la multiplication est aussi un groupe commutatif. زمرة تبادلية. C. Montrer que G à la puissance 2017 كتساوي نفي ديال 3 أس 1800 مضروبة في جذر 3 هنا في I. هنا راه كاينة في I. Puis déterminer l'inverse de G 2017 dans E étoile menée de la multiplication. 3 هنا فاش خصنا نردو البال لأن هاد السؤال مهم بزاف. دونك أولا نشوفو بعدا هاد الجي شنو كتساوي لنا. كتساوي لنا ام دو كوا. جي هي هاهي هاد المصفوفة 0 1 ناقص 3 0. دونك شنو كنشوف في ام دو اكس يكريك كنجي لهنا العنصر الأول كاين هنايا العنصر الثاني كاين هنايا، أولا العنصر الأول كاين هنا والعنصر الثاني هنا. حنا مثلا نختار العنصر الأول اكس كاين هنا والعنصر الثاني كاين هنايا. دونك وبالتالي هنا الجي العنصر الأول فهي ام دو 0 العنصر الثاني 1. دونك فهي ام دو 0 دو 1. دونك تساوي في دو كوا. لأن أنا باش خصنا نخدمو بالتشاكل. في دو كوا كترجع لهنايا عندك في دو اكس زائد اي اكريك كيساوي لنا ام دو اكس اكريك على جذر 3. نتا الآن غتمشي بلانفيرس العكس. عندك ام دو 0 1 يعني غتساوي لك في دو اكس في دو كوا. دونك في دو 0 ياك زائد اي هنايا في لا راسين دو 3 في لا راسين دو 3. ها هي الا كانت عندك في دو اي لا راسين دو 3 وبغيت تكتب على شكل دونك كتاخد العنصر الاول اللي هو صفر ها هو اللي ما فيهش الاي والعنصر اللي قدامه اي دونك ما كتبقاش عندك اي وكتقسمو على راسين دو 3. يعني الا قسمت بلا راسين دو 3 غيبقى عندك واحد. تعرفت شنو في دو كوا الان. وبالتالي فاش جي على بويسونس 2017 باش تستغل خصائص التشاكل. هذاك الشيء علاش كتبنا ام دو كوا من بعد في دو كوا. دونك في دو اي لا راسين دو 3 لو تو على بويسونس 2017. الان غنستغلو خصائص التشاكل. بينا انها تشاكل يعني في دو الا خدينا مثلا دو زيليمون دو زد شفنا ان في دو ا زائد اي بي مضروبة في دو اكس زائد اي يكريك. هذه هي اللي باغي نستغلو حنا لان هذه تساوي لنا في دو اي لا راسين دو 3 مضروبة في دو اي لا راسين دو 3. دونك 2017 فوا. دونك حنا باغي نستغلو هاد الخاصية هادي ان في دو ا زائد اي بي مضروبة في دو اكس زائد يكريك فهي كتساوي لنا في دو هادو في دو ا زائد اي بي مضروبة في دو مضروبة في اكس زائد اي يكريك. فهذه كتساوي لنا في دو اي على دونك كتساوي اس مضروبة في لا راسين دو 3 الكل اس 2017. هاد في ديال اي في لا راسين دو 3 مضروبة في اي لا راسين دو 3 بما ان بينا تشاكل. دونك كما ذكرت بهاد النتيجة داكشي علاش عطاتنا هاد النتيجة هادي تساوي في دو كنعرفو هاد ان اي على بويسونس 4 كتعطينا واحد. دونك هادي نكتبوها على شكل اي مضروبة في اي اس 2016. 2016 هي 500 في 4. دونك هنا لا راسين دو 3 وهادي تعطينا في 3 أس 1800 تساوي في دو
دونك هادي قلنا تعطي هي اي أس 4 أس 506 تعطينا واحد. دونك غيبقى عندنا هنا اي، ولا بغيت تكتبها اي أس 4 اللي هي واحد أس 504. هنا نضربها في لا راسين دو 3 نضربها في 3 أس 1008. دونك تساوي لنا بالفعل في ديال اي ديال في لا راسين دو 3 في 3 أس 2008 1008 في 3 أس 1008 ومن هو المطلوب. Donc on a montré le résultat demandé, puis déterminer l'inverse de G أس 2017 dont E étoile مزودة بالضرب C. Donc وجدنا أن G تساوي G أس 2017 تساوي في دو 3 أس 1008 مضروبة في لاراسين دو 3 في إي. هنا راه كاينة في إي. دونك تساوي ام دو كوا. باش نبينو لانفيرس ديالها خصنا نكتبو على شكل ام دو كوا. دونك ام دو هنا نوريكم طريقتين باش نوجدو لانفيرس. الطريقة اللي سهلة هي التشاكل، والطريقة أخرى حتى هي ضروري تعرفوها وكنظن تكونوا عارفينها ولكن سأذكر بها. دونك هادي سي، لكن هنا بالنسبة للطريقة الأولى ديال التشاكل ما نعرفوش ام دو كوا. دونك نعرفو هنا عندك تشاكل في تشاكل من سي ايطوال مزودة بالضرب. دونك والانفيرس ديال سي اليمون سي ايطوال بهاد لا لوا ديال الملتيبليكاسيون ديال اكس لكل اكس من سي ايطوال. دونك هو الانفيرس نتاعو هو واحد على اكس. دونك وبالتالي فاش جي ديال 2017 موان زان كيساوي لنا في ديال لانفيرس ديال هاد التعبير اللي كاين هنايا. يعني هاد التعبير موان زان يعني غيعطيك واحد على دونك على 3 أس 1008 مضروبة في لاراسين دو 3 في إي. هاد إي نضربوها في إي دونك باش متبقاش عندنا في المقام غتعطينا موان زان. هادي الآن نكتبوها ام دو كوا. دونك ام دو دونك ام دو العنصر الأول صفر والعنصر الثاني هو هذا ناقص واحد على 3 أس. دونك وكضربو في واحد على لا راسين دو 3. دونك ضربتو في واحد على لا راسين دو 3 غتولي 3 أس 1009. هذا هو الانفيرس جي ديال 2017 موان زان. الطريقة الأخرى طريقة عندك عندك جي ديال قلنا جي 2017 كتساوي لنا ام دو العنصر الأول زيرو، وهادي دونك كنعاودو نقسموها على لا راسين دو 3 كتبقى عندك واحد. دونك هي 3 أس 1008. بما ان هذا سيتا نانو كوميتاتيف هاد او مزود بالجمع والضرب دونك انو كوميتاتيف يعني او مزود بالقانون الثاني راه تان جروب كوميتاتيف يعني الضرب تبادلي فيه. بالتالي يمكنلك توجد الانفيرس بالطريقة الآتية. يعني جي أس 2017 اللي هي هادي ام ديال زيرو دونك غيكون عندك زيرو، وهنا 3 أس 1008
هنا إلا ضربتها في موان 3 غتولي عندك موان 3 أس 1009، وهنا 0 مضروبة في الانفيرس تاعها تعطيك المصفوفة الوحيدية اللي هي 1 1 0 0. الآن نتا يمكنلك تضمن دونك 0 في واحد العنصر هنايا يعطيك 0، دونك هنا خصو يكون 0 زائد هاد العنصر هذا فاش غادي تضربو باش يعطيك هاد الواحد هذا، لأن خصنا نلقاو هاد الواحد. دونك 0 في 0 عطانا 0، ولكن هذا خصنا نضربوه في الانفيرس نتاعو باش يعطينا 1، يعني خصنا نضربوه في ناقص 1 على 3 أس 1009. دونك إلا ضربت هاد العددين غيعطيك. لذلك قلنا التبادل واخا هادي تطبق على هادي ستجد نفس النتيجة. دونك غتعطيك هاد الواحد هذا. نرجعو هنا شنو لقينا بهاتفي؟ نعم ديال 0 ناقص 1 على 3000 3 أس 1009. نعم نفس الشيء هنا. الآن هاد لي دو زيليمون ضربناهم في هاد لا بروميير كولون، غنضربوهم الآن في هاد لو دوزيام كولون. دونك هنا 0 هاد لا بروميير لين في لا دوزيام كولون ونكتبوها هنايا، دونك خصها تعطينا 0. دونك هنا 0 في واحد التعبير، دونك غيعطينا 0 زائد هاد التعبير. دونك باش يمكنلي نعرف هاد التعبير هاد اللي كاين هنايا، دونك ناقص هادي فاش غنضربها باش تعطيني 1، الا ضربت 0 ميمكنش نعرف. دونك ناقص 3 أس 1009 مضروبة في أي عدد، دونك غتكون هنا دونك بما أن هنا دونك غتكون مضروبة في 1 باش تعطيني 1، دونك حتى هنا غتكون ناقص 1 على 3 أس 1009. دونك هاد لي دو زيليمون لا ضربتهم ببعضهم غيعطيني 1. هاد الواحد هذا دونك وهنا غيكون 0. هذا فيها شويه ديال الحساب، ولكن حتى هي يمكنلك تعرف بها مقلوبة مصفوفة. دونك هذا هو، هذه هي الجي أس 2017 موازنة هي ام ديال ام 0 العنصر الثاني ناقص 1 على 3 أس لا عفوا هنا غتكون هنا أس 2008 هنا. المهم هذيك هي الطريقة، عاودوا الحساب باش يكون شي خطأ. السؤال الرابع montrer que E menu de l'addition et la multiplication est encore commutatif. Donc pour باش يكون encore commutatif راه montrer qu'il est un non commutatif unitaire، حلقة تبادلية وحيدية. دونك باش يعني كل عنصر من E étoile مزود بلا ملتيبليكاسيون خصو يكون كيقبل انفيرس، يعني لذلك اون دوا شوازيغ واحد المصفوفة. الوغ سوا ام دو مثلا هنا خدامين باكس يكريك، دونك ام دو اكس يكريك تنتمي الى او ايتوال. سنبين ان كل عنصر من او ايتوال مزود بلا ملتيبليكاسيون كيقبل واحد سيميتريك. نحسبو الديتيرمينو باش نشوفو ان خصنا نلقاو انه يخالف 0. لقينا كيخالف 0 لان مصفوفة كتقبل مقلوب. دونك لدينا بالتالي ام اكس يكريك موان زان دونك تساوي واحد على الديتيرمينو يعني اكس في اكس هي اكس كاري ناقص 3 إكريك دونك
ناقص هاد العنصر في هاد العنصر، يعني موان في موان تعطينا بلس زائد 3 إكغيك أو كاري مضروبة. هادو إكس هادو كنغير لهم الأماكن ديالهم، إكس مع إكس كاين واخا نشونجيهم مغاديش يبان لأن العنصرين معا متساويان إكس إكس، وهادو كنقبلهم الإشارة ديالهم، يعني هادي غتولي 3 إكغيك وهادي غتولي موان إكغيك. بالتالي ف ام دو إكس إكغيك كتساوي موان زان موان زان عفوا تساوي لنا دونك إكس على إكس أو كاري زائد 3 إكغيك أو كاري، هذا العنصر الأول. 3 إكغيك على إكس أو كاري زائد 3 إكغيك أو كاري، هنا ناقص إكغيك على إكس أو كاري زائد 3 إكغيك أو كاري، هنا إكس على إكس أو كاري زائد 3 إكغيك أو كاري تنتمي إلى أو إطوال. علاش؟ لأن لك ام دو إكس إكغيك كينتمي إلى إطوال، يعني إكس و إكغيك ديفيرون دو زيرو، ديفيرون دو زيرو، يعني هاد لي زيليمون هاد، لأن هادي ام دو إكس على إكس أو كاري زائد 3 إكغيك ديفيرون دو زيرو، وناقص إكغيك على إكس أو كاري زائد 3 إكغيك أو كاري ديفيرون دو زيرو. On conclut donc que tout élément de E étoile menu de la multiplication admet asymétrique. Donc هاد E menu de la multiplication de l'addition de la multiplication est encore commutatif. شكرا لكم على المتابعة، نلتقي مع تمرين أخرى. شكرا لكم.